شنو هاي؟ اذا سمعت هذا الصوت وانت بوادي السلام، انصحك نصيحة انه تجري، لا تلتفت لا منا ولا منا. هذا اكو شخص راح لمقبرة النجف باوقات متأخرة، سمع هذا الصوت اللي شفتوه ببداية المقطع، وصارت وياه احداث جدا مرعبة. بهذا المقطع راح اسولف لكم القصة. طبعا صور هذا المشهد في سنة 2023 وتحديدا بالنجف. اذا كنت من عشاق قصص الرعب والغموض، اتحداك تبقى وياي من هاي الثانية لآخر ثانية بالمقطع. اذا بقيت وياي فانت حسبك زلمة وبطل، اذا ما بقيت فانت تخاف. فقبل ما نبدي مقطعنا اليوم، اذا كنت واحد من عشاق القصة مالتي، خلي القلب احمر واخفي الزائد على مود كل مقاطع تجيك، وتعال خلينا نبلش. شنو هو الشيطان؟ أن الشيطان شكل إلى وجود صورة حيوان، أن الشيطان يتصور كصورة كلموه وصارعوه. فطبعا بداية قصتنا اكو واحد اسمه علي، هو واصدقائه الاثنين، فهذول الثلاثة يقول احنا كنا راجعين من بحر النجف الساعة بيش؟ الساعة تقريبا ساعة ب2 بالليل، راجعين من بحر النجف. لمين بحر النجف؟ صار يم مقبرة النجف، يعني اللي جوا لازم ينزل هو. المهم يقول واحنا راجعين، يقول بالطريق ولا طير بالشارع، ساعة ب2 بالليل الطريق يصفر ولا طير بالشارع. يقول واحنا راجعين سمعنا صوت واني جاي اسوق، واحنا راجعين واني جاي اسوق، يقول سمعت صوت جاي من المقبرة، وكل ما امشي يزداد هذا الصوت. انا ظليت اتساءل، سالت ربعي قلت لهم شنو هذا الصوت؟ قالوا لي هذا من المقبرة. فانا شنو، انا من النوع ما اخاف، انا من كنت صغير مراجلي ما اخاف ابد. وبعد ما صفط ونزل على مود يستكشف، وهنا يا عزيزي المشاهد راح تبدأ القصة. طبعا قبل ما نبدأ القصة، شلون تعرف صاحبك يخاف؟ دوس على علامة ال explore، ثاني شخص يطلع لك دز لي وشوفه وجربه وسمع ايش راح يصير. يقول والله هناك، يقول نزلنا ثلاثتنا، قفلنا السيارة، يقول نزلنا، يقول سمعنا صوت من بعيد جاي من المقبرة، نتمشي ونصور، نتمشي ونصور. يقول وصلنا لحد الصوت، يقول من وصلنا لحد الصوت، يقول سمعت صاحبي يقول احس انه اكو واحد يمشي وراي وراقبني. دخل عد البديل، قال لي والحسين، قال لي والله العظيم حسيت اكو واحد جاي يراقبني من وراي ويمشي وراي. قلت له عمي يقول يلا، فانا ما صدقته. ليش ما ادور وجهي ولقيت مرة واقفة يم قبر وجاي تبكي وتصيح. احنا تعجبنا، نظل انا مصدومين، ساعة 2 بالليل ومرة لابسة عباية وجاي تبكي. شيء عجيب يا ولد، يا ولد الشيء العجيب بانه هاي المرة لابسة عباية وطالع شعرها من هنا. هاي شبيها؟ يعني اكو مرة تلبس عباية وتطلع شعرها هيجي؟ احنا صدمنا. يقول والله قلت للربع، قلت لهم شنو هاي المرة؟ شوف هاي المرة، والله انا صافنين. قلت له شنو هاي؟ شوف والله تعالوا يا خلينا نشوفها. والله هناك رحنا إلها. يقول تقربنا، ليش ما تقربنا؟ كان بس نوصل إلها مباشرة تعكس راسها، يعني هاي مو راسها، هذا مو راسها، كانت تعكسها لورا. يقول من عكسته لورا، يقول قمنا نركض ركض كارثي، والخوف اللي اجانا ما صاير بحياتنا كله. يقول من قمنا نركض، من قمنا نركض، باوح هيك باوح هيك، ما لقينا اي واحد ورانا. يقول سمعنا صوت جاي من بعيد. يقول باوعنا اكو شخص واقف، اكو شخص واقف على قبر، وكان باوعنا وصوره، ومثل ما تشوفون هذا اللي شفته قدامكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يقول مباشرة بعد ما شفنا هذا الشيء اللي قدامنا من صورناه، يقول أول ما صورناه نزل من القبر وقطعنا التصوير. يقول من نزل من القبر قام يركض ورانا، وبس الشيء المرعب بانه يزحف، مو يركض ركض عادي. يقول احنا نركض نركض لحد ما وصلنا للسيارة وشردنا وما وصلنا وما طبينا له بيج وقت. اذا انت كنت ببداله شنو اول شيء تسوي؟ اكتب لنا بالتعليقات.